وبعد غياب طويل جينا النهارده نصوره محور المحمودية بالبحيرة ونشوف اخر التطورات ايه. خليكم معايا وتابعوا الفيديو للنهاية. ان شاء الله هصور من اول الكوبري الدولي لحد كفر الدوار ونشوف الدنيا هنا فيها ايه. بس يا ريت اللايك والاشتراك وتفعيل جرس الكل عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله. السلام عليكم. وكده يا جماعه احنا ايه عدينا الكوبري الدولي وبنصور من عند الخضرة. هنعدي بقى ايه على كينج عثمان والبيضة والاماكن دي يا جماعه والسنهره ولحد ما نوصل كفر الدوار. انا قلت اصور وانا في العربيه كده عشان اصور لحضراتكم جزء كبير من المشروع. والمشروع يا جماعه بيتم تطويره اهو من اول الكوبري الدولي لحد قبل كفر الدوار بحاجات بسيطه. والجزء ده مفيهوش تطوير بتاع كفر الدوار ده يا جماعه. وبعد كفر الدوار بيتم التطوير. مش عارف بقى السر هناك عشان هناك مثلا في مساكن كتير وكده، فما اعرفش المكان بتاع كفر الدوار ده ايه يعني ايه نظامه بصراحه. فانا برضه خليكم معايا هوصل لحد هناك كفر الدوار واصور لكم كام لقطه من هناك ونختم الفيديو من هناك ان شاء الله. وهنا يا جماعه في مشروع تطوير محور المحموديه بالبحيره في اماكن تم استفلتها فيها زي ما حضراتكم شايفين واماكن لسه بيتم استفلتها فيها. فالمشروع ان شاء الله يقترب من الانتهاء والناس شغاله. فان شاء الله برضك انا فكره كده برضك تاني وباجي اصور تاني باذن الله. وبالنسبه للبيوت اللي هي الجنب التاني هناك ده يا جماعه يعني هتبان دلوقتي في الشاشة قدام حضراتكم. في بيوت تم ازالتها يعني الجزء الامامي بس وبقالها فترة على كده. وانا سمعت اللي في اهالي هي اللي تمت ازالتها بنفسها يعني الجزء الامامي من البيوت وكده. فمش عارف بقى البيوت دي هتفضل كده زي ما هي ولا هيتم ازالة، فمش عارف بصراحة. فاي جديد ان شاء الله اقوله لحضراتكم. وكده يا جماعه وصلنا كفر الدوار عند سفير المول اهو. وانا كده بصور من فوق قبيل المشاة. وطبعا المكان زي ما حضراتكم شايفين كده زي ما هو مفيهوش تطوير ولا فيه حاجه. وبعد كفر الدوار بقى كده وانت متجه لابو حمص التطوير بيبدأ من هناك برضو يا جماعه. يعني لو طلعنا قدام شويه كده في تطوير بعد كفر الدوار. تمام حضراتكم تبقوا عارفين الدنيا هنا فيها ايه بالظبط. بس يا جماعه فده فيديو حبيت اصوره لحضراتكم النهارده في مشروع تطوير محور المحموديه بالبحيره. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم. سلام واشوف حضراتكم على خير.